أهلا بيك من مجمع الأديان بحييك، وحكاية النهاردة عن كنيسة من أهم الكنائس الموجودة في مجمع الأديان، وهي الكنيسة المعلقة. واتعرفت الكنيسة المعلقة بأسماء كتير زي كنيسة العذراء مريم أو كنيسة القديسة دميانة وأسماء غيرها كتير، بس اتشهرت بالمعلقة لأنها اتبنت فوق حصن بابليون. ولما تيجي تفتح أي مرجع أو حتى جوجل وتكتب تاريخ بناء الكنيسة المعلقة هتلاقي مكتوب إنها في القرن الرابع أو الخامس، بس التاريخ ده اللي موجود سواء في المراجع أو على النت في أي مكان مش حقيقي. الله العظيم مالكش حق. ازاي؟ دلوقتي احنا عرفنا ان الكنيسة المعلقة اتبنت فوق حصن بابليون، تمام، وفي القرن الرابع. دي نقطة نمسكها عشان نوضحها. لما نيجي نرجع بالزمن لحد القرن السابع لما الفتح الاسلامي جه لمصر، هنلاقي ان المنطقة بتاعت حصن بابليون كانت اصعب منطقة على المسلمين وخدت منهم وقت كتير، وان الحصن كان من اصعب الحصون في مصر في الوقت ده. فانا ازاي هعمل كنيسة فوق الحصن؟ يا بوح ساعتك بتكلمني؟ المفروض ان لما الفتح الاسلامي جه في القرن السابع واستطاع ان هو يعدي من حصن بابليون، اتبقى في بقايا من الحصن، وبالتالي الكنيسة المعلقة اتبنت فوقيه. نقدر نقول بقى ان الكنيسة المعلقة والتاريخ الأصح إن هي اتبنت بعد القرن السابع بعد مجيء الإسلام لمصر. ده كده عظمة قوي، ده كده عظمة قوي. ده رأيي ومنظوري وتفكيري. لو في دليل يقول إن هي القرن الرابع، مصدر مش مرجع، نقدر نقوله تحت في التعليقات. والكنيسة فيها حوالي 110 أيقونة، وكل أيقونة بتحكي لينا حكاية. ونبدأ بأيقونة العائلة المقدسة، واللي بتمثل رحلة العائلة المقدسة من أراضي فلسطين لمصر، وبيظهر فيها السيدة مريم العذراء وعلى ايديها السيد المسيح ومعاهم يوسف النجار. ممكن نتكلم على أيقونة نقل جبل المقطم، واللي يقال ان حصل معجزة في عهد الخليفة الفاطمي ان معز لدين الله، وان جبل المقطم كان موجود في مكان واتنقل لمكانه الحالي. ولما نخش الكنيسة لجوه واللي تم تصميمها على الطراز البازلكي، هنلاقي الصحن الأول موجود فيه 3 هياكل، والهيكل هو عبارة عن حجاب من الخشب فوقه بعض الأيقونات. وعندنا في الصحن ده الإنبل، وده شبه المنبر عندنا في الإسلام لما الشيخ يطلع يخطب في الناس. ولما تخش الصحن التاني واللي فيه 4 هياكل بس الكنيسة المعلقة، علشان تستمتع بجمالها ومنظورها لازم وحتما تنزل تتفرج بعيونك. وبكده نكون خدنا لفة سريعة في الكنيسة المعلقة من غير تفاصيل كتير. ولو عايز مكان أثري أو أي شخصية أو أي فيديو حكاية اكتب تحت ونشوف الحكاية مع بعض. أشوفكم الفيديو الجاي، سلام.